في يوم من الأيام كنت قاعد في دماغي سؤال: ضغوط الحياة والعمل إزاي تلاقي توازن حقيقي وتعيش حياة واقعية؟ قعدت أفكر فيها كتير، بس هو الموضوع مرهق الصراحة، مرهق جدا. بس هنبدأ معنا بأول أسئلة كده، وشغل مخك معايا واديني ودنك، ويلا نبدأ الحلقة. أول سؤال معانا هو: ليه إحنا حاسين دايما بضغط مستمر ومفيش توازن؟ عمك يونج بيقولك إيه؟ بيقولك إن الضغط بيجي لما العالم الخارجي يستنزف من الوقت والروح والطاقة الداخلية. طب يعني ممكن تشتغل ساعة زيادة وتحب شغلك، لكن لو مفيش وقت لنفسك ولا علاقاتك هتحس إن حياتك فيها حاجة ناقصة. زي موظف كده بيقعد سهرة في الشغل، هو دلوقتي هو كل من وقت هدوءه ووقت عيلته، والنتيجة إنه دايما مضغوط ودايما متوتر. نجيلك بقى بسؤال وعايزك إيه، عشان كده قلتلك شغل دماغك معايا في أول الفيديو. السؤال ده محدش هيجاوبه غيرك. انت جاهز تسأل نفسك ايه اللي بيستهلك طاقتي الحقيقية؟ جاوب في السؤال ده في الكومنت. السؤال التاني: هل لازم نشتغل أقل ولا نغير علاقتنا بالشغل؟ السؤال ده جميل جدا. ستيفن كوفي: المشكلة مش كمية الوقت دايما، إنما الاتجاه والأهداف. يعني لازم تخدم أولوياتك الحقيقية. يعني ساعة شغل، ساعة واحدة شغل وانت مركز فيها وانت مكانك منظم، هتنجز فيها أحسن ما يكون دايما متسربع ودايما بتضيع وقتك مثلا في انك بتدور على حاجة معينة أو بتعمل حاجة معينة بشكل ملخبط يعني ومش منظم. ده بياكل من وقتك. جرب كده ترتب الشغل وتنظم مكانك يا أخي، حتى المكان اللي انت بتنام فيه أو بتعيش فيه نظمه. خلي عينك تاخد على النظام، صدقني هتبقى مستريح أكتر. حاجة مهمة بقى، ممكن بقى بعد الشغل، بعد ما تخلص شغل، بدل ما تقعد على السوشيال ميديا على طول، اعمل فصل نص ساعة على الأقل بتكلم فيهم حد قريب منك، بتعمل حاجة بتحبها، هواية زي مثلا الكتابة. الموضوع ده هيفرق في نفسيتك جامد. فكنت قاعد وبسأل نفسي بقول: لو نجحت ماديا بس فقدت صحتي وعيلتي، أو فقدت عمري وكبرت من غير ما أقضي وقتي مع الناس اللي بحبهم، هل ده نجاح؟ رد عليها الدكتور إبراهيم الفقي بيحذر فيها إن النجاح اللي بيكلفك علاقاتك وصحتك مش نجاح حقيقي، هو فشل مؤجل. يعني الشغل وسعيك للمال مهم وواقع، لكن لو كان على حساب نفسك والحقيقة يبقى فشل. هقولك، أنا عارف إن أنا مصدعك وخليك تشغل دماغك، وده موضوع بيضايق فعلا، بس مفيد قدام. أنا مش جاي أديلك الزرار اللي تدوس عليه تتحل كل مشاكلك، لا، مش كده. لو حد مثلا خد ترقية في الشغل لكن بقى مشغول لدرجة إنه أولاده وأسرته مبيشوفهمش، هل فرحته هو بالترقية هتساوي فرحته إن هو يقعد مع أولاده؟ السؤال ده ليك برضو ترد عليا فيه في التعليقات. السؤال الرابع: أنا يا عم إياد أقدر أعمل إيه وخلصني عشان أجل صداع؟ أنا حاسس لأن أنا برضو مصدع يعني، عادي حاطط نفسي مكانك يعني قشطة. أقدر أعمل إيه الخطوات العملية اللي اتبعها فورا؟ جلال الدين الرومي كان بيقول إيه: كلما أسرعت قل ما تراه من جمال الطريق. طبق ده بقى على أي حاجة في حياتك. يعني كل حاجة عشان تيجي تعملها عايز تعملها على راحتك، عايزك تنسى
ان السوشيال ميديا بتقولك ان في حاجة هتفوتك. مفيش حاجة هتفوتك. اعمل كل حاجة بهدوء. حياتك لسه طويلة. حياتك لسه طويلة، ما تضيعهاش وانت مستعجل عشان تستمتع بجمال الطريق. معانا 5 خطوات عملية. 1. 10 دقايق يوميا تكون في حالة من الهدوء، يعني اقصد بالتليفون، واخد بالك، تلفزيون، موسيقى، ايا كان، هدوء تام. 10 دقايق عشان تفلتر فيهم كده افكارك وتركز مع نفسك انت وعقلك وبس. انت وعقلك وبس. 2. حدد اولويات كل يوم. عايزك تحط كده حاجات تشتغل فيها على نفسك كل يوم الصبح وتديهم من وقتك شوية، دول قبل اي حاجة. 3. اقطع اشعارات ولو ساعة واحدة بعد ما تخلص شغل عشان تفصل، بس تدرك انك دخلت في حياتك الشخصية مش في الشغل. 4. أقول لأ على الأقل مرتين في الأسبوع على حاجات مش مهمة بتنطلب مني، والمفروض عشان انت جدع وبتقدر ما ينفعش تقول لأ. لا يا حبيبي قول لأ، ما هي حاجات مش مهمة بتاخد من وقتك انت مش وقتهم هم، قول لأ عليها عادي. واحد عايزك تعمل له حاجة، واحد عايزك تجيب له حاجة وانت قبل ما تروح شغلك أو قبل ما تعمل حاجة مهمة في رسالتك، مثلا لو كنت طالب يعني، فاهم؟ قول لأ مرتين في الأسبوع، هيزود برضو شوية ثقتك في نفسك. 5. وآخر حاجة معانا هي إنك تنام بدري عن ميعادك. نام بدري عن ميعادك ب30 دقيقة. يعني مثلا لو انت من الناس اللي بتنام بعد 12 هتفضل تقلل 30 دقيقة ديت بتاخد أسبوع. في يعني مثلا وليكن بنام الساعة 2، هنام الساعة 1:30 وأقعد أسبوع، وأنقص نص ساعة وأقعد ألاقي أسبوع عشان أرجع لمعدل نومي الطبيعي من غير ما أحس أو أتأثر. الخلاصة بقى يا معلم، بص بقى يا صاحبي، الخلاصة التوازن مش إنك تملك كل شيء. التوازن أن تكون حاضرا فيما تمتلكه. مش لازم تغير العالم مرة واحدة، مش لازم. خد كل يوم خطوة في تغيير العالم، صدقني هتلاقيه اتغير لوحده، انت مش هتحس بيه. ما تنساش تاخد بالك من نفسك، يعني لأجل نفسك مش لأجل حد. تاخد بالك من نفسك كويس، وتعمل لايك، تنزل لو ما اشتركتش تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. واستناكم الفيديو الجاي. مع السلامة.